كلوديا شيفر ترفض العشاء مع أمير عربي مقابل 1,600,000 دولار أمريكي. أرسل دكاش وتفاصيل. عارضة الأزياء الألمانية الشهيرة كلوديا شيفر يلي وصلت لذروة شعبيتها بمطلع التسعينات، حيث كانت فتاة غلاف لأكثر من 1000 مجلة مختلفة، ودخلت قائمة مجلة رولينج ستون لأجمل 10 نساء بالعالم. أكدت أنها تلقت عرض من أمير عربي لتتناول العشاء معه مقابل 1,600,000 دولار أمريكي. شيفر البالغة من العمر 42 سنة أعلنت أنها رفضت العرض، يلي رجعت قبلت فيه عارضة أزياء تانية رفضت كلوديا تكشف عن اسمها. هالمعلومات الجريئة كشفت عنهم العارضة الشقراء خلال برنامج حواري على إحدى القنوات التلفزيونية البريطانية، وقالت كمان أنه خلال مسيرتها المهنية تلقت العديد من العروض الغريبة، لكن أغربها كان عرض الأمير العربي. شيفر المتزوجة من المخرج ماثيو فون ويلي عندها 3 أولاد، تقدر ثروتها ب55 مليون دولار، وأشارت إلى أنها كانت فاشلة بالمدرسة وكان الجميع يلقبها بالبطة بسبب مشيتها المضحكة لطول قامتها وما كان عندها أصحاب. واعترفت كمان أنها إنسانة خجولة بس يكون في كتير ناس، وبتتأقلم مع الشعور بمجرد ما توضع المكياج وتبلش تأدي دورها بعرض الأزياء. كلوديا يلي اكتشفت عن عمر 17 سنة بإحدى الملاهي الليلية بدوسلدورف، شاركت بأهم العروض لأبرز دور الأزياء مثل شانيل، إيف سان لوران، رالف لورن وغيرهم. حياتها الشخصية كانت دائما تجذب الأقلام، خصوصا أنه ربطتها علاقة بأسماء مهمة مثل الأمير ألبير دو موناكو والساحر الشهير ديفيد كوبرفيلد.